الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. İnşallah bikar kinsan ayetiniz tilavet Sure İsra ya Cenab-ı Hakk'ın Sure Bani İsrail kinsan ayetiniz tilavet inşallah emi tilavet ki bereketi खुदावंद इंशाल्लाह इन तिलावत की बरकत खुदा कर इंशाल्लाह से इन तमाम नेक हाजात रवा इंशाल्लाह इन तिलावत की बरकत खुदावंद मुतआल बख्श तमाम बीमारन शिफात बे इंशाल्लाह इन तिलावत की बरकत खुदावंद मुतआल कर दुनिया के मज़लूमन ख़ासकर फ़लस्तीन के मज़लूम के शाम के दिन मज़लूमन इंशाल्लाह तिमन कर फतह नुसरत कामयाबी अता बराए सलामत रहबर मुअज़्ज़म बुलंदतर सलावत सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا
إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن قل ادعوا الله قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى قل ادعوا الله قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك السبيلا وقل الحمد لله
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم.